الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. وشعكي كتبغى تسلم عليكم. هاد الكسوة ما كتحيدهاش بنتي وينسداي، تنحيدها ليها كتبكي، كنحيدها نصبنها وترجع تلبسها. Mach mal den Kleid weg, mach mal den Kleid weg, mach mal den Kleid weg. Nein, nein, ها الشعيبيه دارت لنا اليوم البلبوله، الكسكسو بالبلبوله والخضره، ودارت التفايه على حسابي، لحقاش انا عزيز عليا التفايه، ولكن قالت لي: شوف بنتي، راه التفايه ما تجيش مع البلبوله. قلت لها ماشي مشكل، انا عزيز عليا التفايه في الكسكسو، واخا كسكسو ديال البلبوله. عرفتوا، ما نقولش لكم على الريحة طالعه وما نقولش لكم على مذاق كي داير، ولكن عرفتوا الشهية البنات ما بقاتش عندي، ما بقيتش نقدر ناكل. هاد الايام كاملة اللي تنشرب فيها ديك، اش نقول لكم، عرفتوا داك الجوع، داك الهستيريا ديال الجوع اللي كانت تجيني ما بقاش تجيني. شوفوا على كسيكسو البنات، شوفوا بالبلبوله، البلبوله ما تتبانش، ضربه منار بالمعلقه تبان البلبوله. ها هي البلبوله، شوفوا كي جات. ما نقولش لكم، ولكن فينا هي الشهيه؟ فينا هي الشهيه؟ هذا بغاني شحال هادي، كنت نضرب منه نص نص القصريه. البلبوله. هي عركتي بالبلبوله. انا البلبوله عزاز عليا، هادشي ديال العروبيه، البلبوله والرفيسه وبركوكش والروز والشعريه بالحليب ومطيشه، داكشي هو اللي تنبغينا. ياك؟ ايوا سباكيتي. Dommage، انا شربت كاس تاع اللبن، كلت ثلاثة المعالق وانا نتزوى. شغلك. ايوا اختي. مبقاش فيك الجوع دابا، حسن لك، ولا هذوك الهبيرات ناشفين. شو غير التيشيرت كيفاش ولات. والله ما قدرت. الحمد لله طيحت 5 كيلو، الحمد لله انا غاديه، واخا تنشرب الليتسيوم طيحت 5 كيلو البنات، الحمد لله. كمل. أنا البنك. فرحانة. كمل ديك اللبينه ديالك. انا نكملها، انا نكملها. عرفتوا واعرين، تنشرب واحد اللعيبات. اللي بغات طيح بزاف، ماشي اللي بغات طيح اي شي حاجه، اللي باغا طيح اللي غليظة بزاف هي اللي يقوليها، ماشي شي وحده رقيقه وبغات طيح على الكرش ولا هذيك خصها تشرب باستيات حسن. راه ما نقولش لكم شحال كنت ناكل عباد الله، ما نقولش لكم شحال كنت ناكل، كنت سريت سريت سريت، ما نقولش لكم. مني بديت تنشربهم صراحة رحمه ديال سيدي ربي. دابا نهضر لكم عليها، عرفتوا رحمه ديال الله، زوين بزاف. اللي تتاكل بزاف وبغات تضعف وبغات تسد الشهية غادي يعاونوها بزاف. دابا نهضر لكم عليهم، شي حاجة top، شي حاجة واعره. مالك الشعيبيه؟ مالك؟ ماليش. مالك امي؟ وما ماليش كاع، انا ماليه. مالك اختي؟ علاش بغا يميل لك؟ ايوا انا اللي عارفه الدقة منين جايه، انا اللي عارفه. Hast du Gesenderring? مالك؟ Ja, beide. Der schaut gut aus, oder? Schön, ja. Der größte schaut toll aus. Hä? Gefällt mir total. Der kleine, naja, es geht, aber der ist انتوا البنات، اخيرا غنوريكم فعلا اشنو درت هذا الشهر باش طيحت هاد ال5 كيلو، واشنو اللي ما بقاش يجيني الجوع. اولا بغيت نهضر لكم على هذا الاتاي، هذا واحد اتاي صنع فرنسي 100%، وفيه غير دوك العويدات ديال الحب الملوك كما كتشوفوا في الطاسه، العويدات ديال حب الملوك صافيين 100%، عويدات ديال حب الملوك تيحيدوا الاحتباس ديال الماء. بالخصوص انا تنشرب ملح الليثيوم. علاش خديته؟ لحقاش ملح الليثيوم تيدير لي الاحتباس ديال الماء في الجسم، لحقاش تنشرب الماء بزاف وتيبقى الماء محتبس، وتنعطيه حتى لماما. عرفتوا، ما نقولش لكم البنات هذا شحال تيصيفطك الطواليت، شحال ديال حاشاكم تتبولي مزيان، داك الماء كله كيمشي مع pipi. عرفتوا، ما نقولش لكم البنات زعما شحال نفعني هاد اتاي، داك الاحتباس ديال الماء اللي تيبقى زايد ليا الكيلوات كله مشى. نتوما البنات اللي عندها الهرمونات سبلاطه بحال دياولي وبغات شي حاجة efficace بقات تشربها وعندها الاحتباس ديال الماء، عليكم بهاد اتاي. اسبق لي وهضرت لكم عليه، اتاي ديال العويدات بحال هكا ديال حب الملوك، راه تيضعف وتيحيد الماء من الجسم. الا كان عندكم الماء تيتحبس ليكم، تيتحبس. في الرجلين والما تيتحبس لكم في الدرعين. هذا راه efficace البنات، شي حاجة اللي زوينة بزاف. انا غنهضر لكم على الاخر اللي قلت لكم تيحيد الشهيه، انا غنهضر لكم عليهم بجوج. وعندي لكم code promo باش لا بغيتو تشريو تستافدوا من ال code promo ديالي اللي هو اكرام 15. اكرام مكتوبة عادية صغيرة 15، غتنقص لكم 15% منه. المهم البنات، اللي باغا تاخذوا راه تنخلي لكم ال lien وكنخلي لكم la page ديالهم انستغرام. هذا البنات راه صنع فرنسي 100% ومكوناته طبيعية 100%. راكم ما كانش مكوناته طبيعية ما غاديش نشربو انا وانا تنشرب الدواء. راكم عارفين الدواء ما يمكنش تخلطيه باي حاجه. انا شربته راه حقاش مكوناته طبيعيه. ممكن تقراو في ال site ديالهم وتشوفوا، دخلوا لل site وقراو وغتلقاو بان كلشي طبيعي، داكشي ماناش مكون، يعني ما كاينينش شي مواد كيماوية ولا شي حاجة مناش تخافوا. وكما قلت لكم تيحيد لكم الجوع، داك الجوع، داك l'attaque ديال الجوع تيمشي. واحد القضية مهمة تعرفوها، هادو راه البنات اللي غلاضات بزاف بحالي، يعني اللي باغا تنقص الكيلوات، هادو راه قويين. ما تشربهمش اللي تترضع وما تشربهمش الحاملة وما يشربوهمش المراهقين، هادو ديال الناس الكبار، يعني راكم عارفين من 18 عام الفوق، ماشي ديال الدراري الصغار ولا المراهقين ولا شي واحد غليظ في العمر ديال 12 عام ولا 13 عام نهائيا. هادو ديال الكبار وديال الناس اللي باغيين يضعفوا بزاف، اللي باغيين يطيحوا من 10 20 كيلو، يعني الناس اللي باغيين يطيحوا الكيلوات بزاف. هادو البنات قسما بالله الا طيحت اليوم 5 كيلو في الشهر، ما كاملاش الشهر طيحت 5 كيلو. المهم انا باقا تنشربهم وراه كاينين الباستيات، دابا نوريهم لكم باستيات ديال من بعد. انا خديت ال traitement كامل، الباستيات ديال من بعد، يعني تا طيحي الكيلوات كاملين وتتبقاي الباستيات ضابطه بهم الوزن. يقولوا لي البنات اش هاد العجبه اكرام. المهم كما قلت لكم هاد القريعه هادي كتحليها بحال هاد الشكل بحال هكا، كفات عليا. المهم فيها عبارة على واحد البودر، بحال البودر كديريه في الماء وكتخلطيه شوية ديال الماء السخون على هذا الشكل. المذاق ديالو زوين، المذاق ديالو يعني ماشي حار ولا شي حاجة، ماشي مار. هو تيدير واحد شوية ترويعه ديال القلب، من بحال ما تقدريش تفطري، ما تقدريش تاكلي، عادي جدا، كيسد الشهية. هذا البنات على هاد الطريقة كيف ما شفتوا، هاد توب سليم فيه الكوارانا، والكوارانا هي واحد النبتة اللي تتعاون بزاف انك تكوني active في نهارك، وانك تحرقي السعرات الحرارية، وانك تفتح لك تت activer ال métabolisme. هذه واحد القضية اللي فيها منار تقطعيني نخلي دارك. خليني نشرح للبنات لحقاش كلشي مهتم وسبق ليا وهضرت لكم عليهم. هما توب سليم ستيك البنات، شي حاجة اللي زوينة بزاف، ولكن غير اللي باغي يطيح الكيلوات بزاف. كاينه la cure، كاين traitement ديال شهر، هو هذا فيه 30 وحده تتشربيها لمدة ديال شهر. المهم هادو عبارة على واحد القريعات تنشربهم مع الصباح قبل الفطور ب 45 دقيقة ساعة، كنشربهم مع الصباح. المهم عبارة على قريعات دايرين بحال هكا، كتحليها وكديريها في شوية ديال الماء دافي وكتشربيها مع الصباح على الريق. هادو البنات واخا تتحسوا بالترويعه ديال القلب راه عادي جدا. عرفتوا البنات اللي باغا تضعف تضعفي تقريبا، البنات اللي ما تيشربوا لا دواء لا والو حتى 10 كيلو في الشهر اللي ممكن تضعفوا بهم. شي حاجة اللي زوينة بزاف للبنات اللي باغيين يضعفوا بزاف. اش بغيت نقصي نتيا؟ اش بغيت نقصي نتيا؟ شو عندك مالك؟ هذاك ديالي بغات تشربوه. هو كيتشرب في الصباح ياك؟ تيتشرب في الصباح ماشي دابا. انا غير وريت للبنات كيفاش دايرة. المهم انا ما نضيعوش. المهم تيتشرب في الصباح على الريق، اما تشربيه مع الغداء ولا هادي ما غيدير لك والو، خاصك تشربيه مع الصباح. هاد توب سليم ستيك هما هاد البودر اللي قلت لكم، هاد المحلول اللي كنشرب زوين بزاف البنات اللي باغا تطيح واللي باغا تحبس ليها الشهية، ما تبقاش قادرة تاكل، كانت تاكل بزاف وباغا الشهية تحبس الشهية. تي activer ك، تيخليك actif في نهارك، لحقاش فيه نبته الكوارانا. ونبته الكوارانا البنات واحد النبتة معروفة انها تت activer ال métabolisme اللي تيكون bloqué بحالي انا، وال métabolisme bloqué ليا انا بالدواء. ولكن البنات اللي باغيين، اللي غلاضات بزاف، هذه راه la cure ديال شهر. ولكن مهم جدا انكم تبعدوا بعد كلي. والمذاق ديالو البنات زوين، يعني ماشي شي مذاق اللي تقولي ما نقدرش نشربو ولا شي مذاق حار ولا مذاق زوين. يعني فين ما دزتي حدا الغلاي دير الغلاي سخن، وهذا ممكن تشربوا منه حتى يطرو في النهار، يعني ما كاين حتى مشكل. وشربوا الماء بزاف، شربوا الماء بزاف، لحقاش كينشفوا واحد شوية الفم. انا déjà كينشف ليا فمي بالدواء، وهادو تيزيدوا ينشفوا شوية الفم. تتحسي براسك خاصك الماء، خاصك السوائل، خاصك تشربي الماء. ضروري جدا تشربوا معاه الماء، وغتمشيو للطواليت بزاف، غتمشيو pipi بزاف، يعني داك الماء المحتبس كله كيخرج. كما قلت لكم، تبعدوا البعد الكلي على المشروبات ديال الطاقة بحال الريد بول وداكشي، كنت كنشربو بزاف. ولكن في هاد الشهر البنات بعدت على الريد بول، بعدت على كوكا. المهم المشروبات الغازية تبعدي عليها بعد كلي باش ما يعطيكش داكشي معاكس. باش الا بغيتي فعلا ضعافي، داكشي اللي فيه السكر بزاف تبعدي منه، اللي فيه السكر بزاف في المشروبات تبعدي منه. وهذا البنات تشربوه في الصباح. بالنسبة للشهيه راه تيحبس ليكم الشهيه، ما تتبقاش عندكم الشهية مفتوحة définitivement. عرفتوا داك الاحساس بقلبك مروع ما قادراش تاكلي، هو الاحساس اللي تيجيك. يعني تنوضي مع الصباح تشربيه، تبقاي واحد الساعه، 45 دقيقه، ساعة عادة باش تفطري. فطري فطور خفيف، تتفطري اصلا فطور خفيف، غادي تشربي وغتشوفي ما غتقدريش تفطري وما غتقدريش تبقاي تاكلي بزاف، تاكلي غير شوية وكتقهمي، ما تقدريش تاكلي بزاف. زوينين بزاف البنات، طيحت بهم 5 كيلو، قسما بالله العلي العظيم الى 5 كيلو اللي طيحت لكم ما طاحوش هباء منثورا. هاد ال5 كيلو طاحوا بتوب سليم يوميا على الريق، يوميا مع الصباح توب سليم ضروري البنات. هاد اللعيبات راه واخا تشوفوهم هكا راهم حارين في انقاص الوزن، والله تا غيعجبوكم، زوينين بزاف بزاف، بالخصوص البنات اللي تياكلوا بزاف ولا عندهم الشهية مفتوحة وعاد تيسرطوا بحالي كما كنت انا. دابا ولا قلبي ما عادش مسدوده. من شحال هذا وانا تنقولها لكم، تنقول لكم دابا نوريهم لكم، دابا نوريهم لكم، ولكن تنتاكد واش هما النيت اللي طيحوا لي الكيلوات. وفعلا 5 كيلو اللي طيحت. زعما اش غنقول لكم، الا بقيت متبعة بهاد ال système هذا غنوصل ان شاء الله للوزن اللي بغيت، غنوصل لداكشي اللي باغا. كنت ناخذ واحد الكينه شحال هذا قبل، ولكن تقطعوا، كانوا ما بقاوش في السوق الا كنتو عاقلين، وكنت طيحت بهم 17 كيلو ولكن ما بقاوش. والمهم ودابا خديت هاد ال traitement وزدت في الوزن، وخديت دابا هاد ال traitement هو اللي غادي نتبع. الحاجة الا ما تبعتيهاش راه شرب هذاك راه تيدير شي عرفتي باش نكون واضحين، اتاي الا شريتوه راه غتلقاوه في نفس ال site. انا تنحط لكم الرابط ديال اتاي تمشيو ليه direct. اتاي ديال العويدات ديال حب الملوك، راه كنت شحال هذا هضرت لكم على الفعالية ديالو. العويدات ديال حب الملوك مهمين البنات بالنسبة للناس اللي تيحتبس ليهم الماء في الجسم، وبالنسبة للناس اللي عندهم ال métabolisme bloqué، يعني ما تياكلوش وما تيضعافوش. تيقولوا كيفاش انا ما تنضعافش، كيفاش انا شربتيه. ويلي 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 ويلي، هانتوما حطيت الكاس جغطاتهم. انا راه قلت لك ما غيدير لك والو، خاصك تشربيه في الصباح على ما الريق. نزيدش نتعشى. على الريق. دابا غادي يروع لك قلبك وغيحيد لك الجوع. المهم قلت لكم الا كنتو ما تتبعوش هاد ال traitement بلا ما تاخذوه، ضروري تتبعوه الا بغيتو. هاد ال5 كيلو راه ما طاحتش البنات غير هكاك هباء منثورا، راه طاحت وحيدت المشروبات الغازيه. شعيبيه، صباح الخير. صباح النور. هانيه؟ لاباس. كلشي مزيان؟ وهاد الساعة الحمد لله، الله ينجينا وينجيك عن بوغبو. بوقعبو؟ شكون هو بوقعبو؟ إيه، ما تعرفيش بوغبو؟ رقدو وزيد عليك المانطا، رقد بنيتي وزيد عليك المانطا. ياك؟ تتنقي في الواتساب؟ تنقيو فيه، قاعدين قاعدين، ما كاين ما يدير. صح حنا راه ودان عندنا الضغوط، الله يقبلو. حنا صلات. دايرين اليوم طعام. لا، غنديرو بعد غدا. الغزالات ديالي، كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فراسكم الشتا خيط من السما وانا تنشوي، كنت موجده، كنت معوله نشوي اليوم، فقلت ماشي مشكل واخا الشتا خيط من السما غنشوي. المهم كنشوي هنايا الحيمات وتنشوي السبانخ وتنشوي السبانخ، ويلي الله يستر، les asparagi. ناري على اللون، شوفوا على اللون ولا ليا في شعري. كنشوي les asparagi وكنشوي ال maïs، دايرة كلشي فوق الشوايه. عندي اختي، يا سلام يا سلام يا سلام، ساهله القضيه، دير كلشي تشوا وشلاضه والفريت. شعيبيه، شكون اللي قال لك غسل ليا المواعن؟ لا اختي، عزيز عليا نغسل. شكون اللي قال لك غسل المواعن؟ عزيز عليا. لاباس عليك؟ انا الماء نغسلو. ولباس. باقا الشمس تصب. باقاش. في المغرب في الحرارة. اختي سعداتهم. ويلي على سعداتهم. سعداتهم. سعداتهم اختي. دير في الماكينة ديال المواعن. لا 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 لا، جمع نواضي، جمع نواضي، les pâtes. لاش ندير فلوك؟ واش لي يا ربي الغسيل ديالنا نبقى نتسناو ساعة وهي تدر. يا مسكينة والمدافي. كانوا الناس مساكين يحطوا كرسي ويجلسوا، شلل في هاد الغانيو وعاود في هذا. مالو؟ ماشي كلشي يا امي. كلشي، ايوا قليل مالو. كانوا مع الناس يغسلوها في الارض ونحكوا الزيت، كلشي تيشعل، عصا ديال لامينو تتهضر على البلاصه. مالك فيك النقير؟ ماشي في ديال النقيل. مالك تنقري عليا؟ دابا هادوك ال peignoir ات كاينين، لاش شريت ال peignoir؟ نزيدو غير نشوفو. هاد ال peignoir شريتو ليك، قالت لك لاش تشري هاد ال peignoir؟ عرفتو راه الصاف في الدار، انا لابسه peignoir فوق ديكونسكم، لحقاش هذا من باردين عليا. اليوم راه كان حدانا العرس، كانت العريسه والعروس، تزوجت بنت التركية وداروا العرس وداروا، قالت لكم ماما الكسوة تعمرات البواغيس مع الكسوة تتزرزر والشتاء والجو خايب. وما نقولش لكم جابوا الطبال والغياط ديالهم والطبال ديالهم وداروا العرس. كنت بغيت نستوري لكم وخفتي يقول لي شي واحد لاش تصوري، وانا نقول بلا ما نستوري. قالت لكم ماما شادين مشاورات وتيشيروا، تقولي بغا يركبوا في الكار. مالك امي، مالك؟ جلسها، قلتي تجيك ما غتجيش من الفرش. ناري، الشعيبيه تتحيح من تشوف الكرات نتاع الحوايج تبدا تحيح. وشنو وانا ما تنحمقوش على الشرويط الشرويط الشرويط، ما عندنا ما نديرو بيه. مالك امي؟ توري لكم امي مشترياتي. انا والله ما نوري ليهم. علاش؟ انا نوري انا ونبقى نوري، شوفوني في الحوايج، هذا راه الهبال هذا. I'm going. And this is a heart. هذه غتجيك زوينة أمي. Mama, look. Yeah. That's the bird. امالك امي مع البوالز؟ ولا قلت لكم البنات شحال من مرة حلاتهم وستفاتهم وعاودت حلاتهم وستفاتهم، ها هي تاني استفاتهم اليوم، حلاتهم وستفاتهم. اشنو دابا كملتي؟ صافي، ما عنديش باليزات. بغيتي تمشي؟ باليزات غير قلت ليها ما عرفتش من هذه، واش هذه اللي غندير العمرة ولا هذه؟ ان شاء الله يا ربي. غندير مع هذه. نمشي معاك. ويلا الله. انا اختي غادية للشركة نجيب les produits ليا والماما، تسالاو ليا les produits ديال ال cosmétique كاملين، تسالا ليا الجel، تسالا ليا السيرومات، تسالا ليا السيروم ديال تحت العينين، وراه كلشي en promotion، 35% ناقص 35% ناقص 35%. البنات عرفتوا غتشريوهم رخاص، استغلوا الفرصة واوردينيوهم، راهم رخاص دابا ناقص 35%. المهم غنمشي نجيب ال produit ات ديالي وتا العشية وندير لكم شي روتين بالنسبة للبنات كاملين اللي خداو يشوفوا الروتين الصحيح اللي خاصكم ديروا للوجه باش يتنقى مزيان وباش les produits يعطيوكم النتيجة اللي باغي. سمعوا الشايبيه، سمعوا الشايبيه. واش شعيبيه راك تتمزكي؟ ايوا دابا بحال رانا في المغرب، جاي من خريب قال الرجال. ايوا اختي ام عزيز على الموسيقى. جلسي وزكاي، غنزل غنربطك ثاني، تربطها وتتحل، تتحل وتدير. يلا نزل جلسي. ابم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم ببياض الصوت. Oh! السوق مع هذا ما نقولش لكم، تيسوق بواحد السرعة ما نقولش لكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال، وتكونوا صابرين ناشطين ضاحكين ماشطين، وتكون اموركم كلها مزيانه ان شاء الله يا رب. كنقول له هادشي. Ah, che palle, ti faccio scendere, eh? قال لي غنزل. Cazzo! تيسوق بالجد. Mamma mia! علي. قالت لكم انا بغيت عرجلي صحاح ولبست صباط تاع ميكا. صباط تاع ميكا مالو؟ والله العظيم كنت نجي للدار عندنا تنجيبو في الشلاله، الصح والعمل مسكين، تتلبسي التقاشر والصباط مكلك عاد داك الشقا. ايوا صحابي الشقا ديال هاد الشيء اللي نايض دابا، طايوان. طايوان. طايوان، والله العظيم هادشي اللي نايض دابا طايوان. البياس ديال السيمكات القدام، الشقا الحق الطريقو تقولو تهزي البوطه ما تحتاجي حد، تهزي الطحين ما تحتاجي حد، تهزي ودرك البوطه لا ما كان الدري ولا الراجل ما يجيب البوطه. ايوا فين جيت شي ما كاينش. شعيبيه كاعيه. الا ايوا الدري من البارح وقعدتكم بيتي ومشى لدارو. واحد صاحب رايل بات عندنا البارح وقالت لك لا بات عندكم البارح واليوم. ايوا شنو يبات البارح ويبات اليوم؟ شري شاورما لهذا، شري شاورما لهذا، حط لهذا هذيك سميتها هذيك تشوف بيتزا لهذا، حط هذا. مالنا شو التصارى ديال والله لا التصارى تقصري فيها على ظهرك تكون عكسك. تتعيب لي الضحكة ديالي بيا. علاش ملي تنعطيك الفلوس تخزني في كاشوش؟ ناس شغل واحد قال واحد شفار تابع واحد وحده، قال لك تابعها وديرها هي تدير بزطمطه، تيقول لي واش هو الكوزينة الكوزينة الكوزينه، قال لي الكوزينة الكوزينه، ايوا خزنا خوتي، ايوا واش غديري؟ انا راسك عطيتها الفلوس تخشيهم هنا. جينا عند زوره، يزورونا لك خيرهم. شعيبيه شريت لها واحد الصباط واعر وقالت لك والله تترجعي. والله البنات الا زوين، دابا نوريه لكم وقولوها ليها، قولوا ليها راه الصباط زوين باش تشدو، ما بغاش الصباط. لا الصباط تيزيد راسو. والله حتى زوين. لا انا ما عجبنيش، انا بغيت نشري صباط تنشريه بذوقي على قد رجلي. علاش هذاك ماشي قد رجلك؟ ديك السبرديله ملي عجبتني انا شريتها، ها صباط شريت. والغزالات ديالي جيت هنا للبيرو. المهم les produits ها هما كاينين، تخفيض كاين، stock جا البارح ديال السيروم ديال تحت العينين، لحقاش تباع كامل وما بقاش في stock، راه جا stock البارح. البارفان ها هو كاين، la Mani كما كتشوفوا كلشي stock كاين. مرحبا بكم، مرحبا بكم في المكازا ديالي.